درت تاني l'épice تاع الثوم، voilà درت شويه، ودرت تاني l'épice تاع البصل. راح توالفوا بزاف سلمى طيب les épices. انا j'adore les épices ونحب الماكلة تكون بزاف épicée. ابي بح تقولوا لي كثرتي، انا j'adore les épices. المهم donc هنايا قليتهم bien، درتهم يعني في نار هادية وبديت نقلي très très bien هذاك البصل مع الثوم، شوية ملح، les épices. déjà الريحة كانت تمد بزاف بنينه. ومن بعد تيك واش درت، une fois خليته يزيد يدبال bien، جبت ال poulet تاعي bien sûr ورميتو، زدت خليته يطيب بالعقل. شوفوا ال poulet كي يطيب مع البصل وهذاك شوية تاع توم و les épices، déjà هو بروحو يولي بنين. donc هاد la farce برك تسحقوها pour les quiches ولا تسحقوها تاني même par exemple البوراك، تجي بزاف بنينه وتجي هايلة. ومن بعد واش درت انايا هنايا، comme خليت ال poulet تاعي يطيب طاب bien، رحت باش نخدم la béchamel. هنايا ما كاش عندي هذاك le bol اللي نحسبو به، انا درت عيني ميزاني، درت شوية.